لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كشفت معطيات وزارة الصحة اليوم السبت عن تسجيل 3443 إصابة مؤكدة جديدة خلال 24 ساعة الماضية، ليرتفع الإجمالي إلى 149841 حالة، بينما تماثل للشفاء 1832 شخص، ليصل الإجمالي إلى 124854 حالة، بينما تم تسجيل للأسف 42 حالة وفاة، ليصل المجموع إلى 2572 حالة. وتتوزع حالة الإصابات كما يلي: طنجة 67 حالة، تطوان 40 حالة، العرائش 37 حالة، المضيق 18 حالة، شفشاون 6 حالات، الحسيمة 4 حالات، وزان حالتان، وجدان-قاد 186 حالة، الناظور 25 حالة، تاوريرت 15 حالة، جرادة 12 حالة، بركان 10 حالات، قرسيف حالة واحدة، دريوش حالة واحدة، تازة 19 حالة، فاس 18 حالة، مكناس 11 حالة، تاونات 11 حالة، بولمان 10 حالات، صفرو 4 حالات، الحاجب 3 حالات، إفران 3 حالات، مولاي يعقوب حالة واحدة، القنيطرة 136 حالة، الصخيرات تمارة 95 حالة، الخميسات 68 حالة، سالة 45 حالة، الرباط 35 حالة، سيدي قاسم 22 حالة، سيدي سليمان 6 حالات، بني ملال 65 حالة، نفقي بن صالح 56 حالة، خريبقة 38 حالة، أزيلال 31 حالة، خنيفرة 4 حالات، الدار البيضاء 1342 حالة، النواصر 97 حالة، برشيد 89 حالة، المحمدية 67 حالة، السطات 64 حالة، الجديدة 44 حالة، مديونة 16 حالة، بن سليمان 13 حالة، سيدي بن نور حالة واحدة، مراكش 131 حالة، الصويرة 33 حالة، قلعة السراغنة 22 حالة، الرحمنة 17 حالة، اليوسفية 12 حالة، آسفي 4 حالات، شيشاوة 3 حالات، الحوز حالة واحدة، الرشيدية 40 حالة، ورزازات 19 حالة، زاقورة 16 حالة، تنغير 15 حالة، ميدلت 13 حالة، أكادير 135 حالة، إنزقان 36 حالة، تارودانت 31 حالة، شتوكايتباه حالة واحدة، تيزنيت حالة واحدة، طنطان 16 حالة، قلمين 9 حالات، أسازاك 6 حالات، سيدي إفني حالة واحدة، العيون 27 حالة، بوجدور 4 حالات، السمارة 3 حالات، والذهب 9 حالات. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.